عسلامة البنات. مرحبا بكم في قناتي. اليوم حبيت معناتها نشارك معكم كادوات اللي جاوني وحاجات انا شريتهم. في بالكم اللي معناتها عرسي قريب نهار 20 جوان. الحق المدة اللي فاتت ما فضيتش حتى طرف باش نعمل الفيديو وسامحوني، واليوم حبيت نشارككم. هذوما الحق الكادو جاني كادو من فتال، من هي اخت الحق مش صاحبه، ونوريكم شنو جابت لي. نبداو باول حاجه. هي تبارك الله جابت لي برشا حاجات. هذه موسيكلا دوها، وجابت لي هذه كمان الجيل نتاع نحو المكياج، وهذه دي ماكيون. الحق ثم حاجات ما نعرفش اساميهم، سنوريكم. هذا ريلاكسينغ يعمل هيدراتون طونتياج، فهمت، يغذي به. وهذه هايلايتر من اف سي لوران. تو نحلو نوريهولكم. بسم الله، شفتو محلاه الكولار يهبل مزيان برشا. نمشيو لحوايج اخرين. هذه نورمالمون فون دو تان. هذه بلوش لانكوم، نوريكم كوليرها كيف ما تشوفوا الكولير. انا نحب الكوليرات هذو من نيود، يعجبوني على الاخر. وتو الحاجه الاخرى اللي هو هذه هيدراتونت، هو يغذي. الحق انا ما عنديش خبره ياسر في المكياج، يعني ما نعرفش، وان شاء الله نتعلم ونوريكم كيف باش نتعلم. تو نوريكم ان شاء الله، اللي يعرف او ينصحني واللي ما يعرفش يتعلم معايا. وهذه جلوس ديجو محليها يهبل. الحق فرحتني، ربي فرحها ان شاء الله. هي بالحق اخت، ما هيش صاحبه، اخت. هذه هكايا ماسكارا، شفتوا كيفاش مع الكحل، ومع هذا نيتوايون اللي هو خوه، يعني التستر نتاع هدايا نجم تقول. تو نوريهولكم. هاشك شوفوها كي ما تشوفوا معايا. هذه دي ماكيون، هذه كحل كريون، وهذه الماسكارا شفتوها. حلت لي كي مشينا، يعني مشيت معاها حلتولي مزيان برشا. عرفت هيك اللي يغذي وفي نفس الوقت ماسكارا، يعني حلو ياسر. نمشيو لحاجه اخرى تاهو. هذا جيل اكلا، ينظف ويعطي اشراقه للوجه، عرفتوه. وكيف كيف الجميع انواع البشره، زيتيه والشيحه والمختلطه، ديجا زوز هذم كيف كيف جميع انواع البشره. انا الحق بشرتي مختلطه. وهذا بلوش زاده من لانكوم،
تو نحلو نوريهولكم. هاكم تشوفوا لونو كيما قلت لكم، انا نحب البريس الالوان نيود، حلو برشا. تو نمشيو لحاجه اخرى. هذيا كوليرا كيف مزيان، وهذوما الكل كحل ريتو هكا. نمرو واحد لحديش، واحد وثلاثة واثنين وثلاثة واربعة وتسعة، شفتوه؟ معرفش كان يبان ولا الديفيرون كاريتوش مش كيف. هذا هكا كاريتا، وهذايا الفيلم تاع بلوش زايدة من اكس فاكتور. قولي روح لو منعرفش يبان لكم ولا مزيان على الاخر. وهذا زايدة كيف بلوش، نعرفش كان ننطق فيه بالصحيح ولا بالغلط. هذا انت كيف ريتا الوان مختلفين حلوين ياسر. هذا الحق ما عرفتوش شنو دريتو هكا بلي بربي اللي تعرفوا تقولي شتوه. ميبيلين قايد زي جلوسل، ما عرفتوش الحق، هو بلاك كوليرو. وهذيا مقيدة الحق زيدا ما عرفتوش على الاول، اما مقيدة عليها مظلل اهداب ثبات اقصى مقاوم للماء. كيف اللي تعرف نعرفوا الرموشه، مش فهمتش كيفاش وقتاش يجي، يعني وقتاش يعملوه. اللي تعرف كيف تقولي ان شاء الله. هذه هكايا انتياج سيرو. اذا الحق جا كادو، مش تو نوريكم بعض الكادوات الكل. هذه هكايا كيف بلوش. تو نوريكم كوليرو، شوفوا لو ياسر كوليرو هكا. ديجا كي تشوفوهم لي بلو معناتها البلوش الكل ديفيرون على بعضهم، ريتو حلوين الحق كان جيت مشيت انا باش نشري الحق ما نشريش هذا الكل. يا كثر خيرها ان شاء الله، فرحتني بالبهي. وهذيا هذا فوندو تان لانكوم مقيدين تانت ميراكل نيمرو 2 روزيخ. هذا الفوندو تاع هي خديته لي الجام كامله. هذا الفوندو تاع، هذه البرايمر، هذا برايمر فوندو تاع. وهذه الحق ما هذه باودر يعني. هذا البلوش هكايا. واذا حسب ما قريت انا ما نعرفوش الحق، اما حسب ما قريت هو يجي في اخر حاجه، يعني كي تكمل المكياج وكل شيء وانت تعمل منه هكا بودر دو فينيسيون ماتيفيونت. وهذا الحق انا كان عندي منه قبل، هو هذا اللي نحبه ياسر، سيرتو الكولير. تو نحل نوريهولكم، ريتو محلاه الكولير جنن. نحبو الحق انا من الالوان المفضله عندي. هاكا اللي يحب ياخو منه ولا حاجه. شفتوه 140
روز ديكور. وتوا نمشيو. هاذوما الحق كادوات بنت اختي الصغيره. بنت اختي الحق عندي بنت اختي عمرها 6 سنين، تحب المكياج معناتها بصوره غير عاديه. عطتني عاد هذوما الزوز هكا. تنحل نوريكم كيف ما تشوفوا. هذا روج فيف، هذا روز هيك ريتو، مش هو يظهر روج بردورة في التصوير، ما هو لا روز ريتو حلو برشا. وهذا الامبلاج نتاعهم هما الحق يظهر لي اكثر، يجيو من 10 ولا قداش. اما بنت اختي عطاتهم لي كادو هذوما، نعرفش باك هو ريتو يجي فيها 10. الوانهم مزيانين الحق، عجبوني ياسر هكايا. معرفش كان يبان ولا، لان حسيته مكياج عينين. هو نورمالمون مش مقيد، ما فهمتوش كيف بربي اللي يعرف شنو هو. كي تقرا تشوفوا اللي يعرف يقول لي شنو هو. جولدن تو نحلو نوريه لكم. ريتو محليها عجبني الحق. تو نحلو تشوفوه من داخل كيفاش. ريتو الوانه بالحق يقتلوا هما مش باينين بالباهي، كان مقيد عليهم شوكر. حق الاخرين ما نعرفش ننطقهم، زيد باش ننطقهم هكا تشوفوا فيها. كيف اللي تعرف تقول لي. تعجبني في الواحد نتاعهم هكا مزيان ياسر. مازالو راهو رسم. تو انا نوريكم هذا. تو باش نتعداو لهذا، من بعد نشوفوا الكادوات نتاع فتاة. نبداو دي اول حاجه الفوشات حلو عجبني الحق. هما هوني بريسك حطيت هوني الجلوس بصفه عامه والمكياج العيني. هوني هذا الجلوس ريتو محليها كما تشوفوا. يد الوانهم حلوين ياسر عجبوني. الامبلاج نتاعهم عجبني على الاخر هكا حلوين. والحاجه الاخرى الجلوس. احنا بدينا بالجلوس، نكملوا بالجلوس. هذوما زيد الوانهم حلوين ياسر ياسر ياسر. حق فرحتني برشا بالكادو نتاعها. وهي كي هزتني الفتاة ما قالتليش باش تاخذي كادو اصلا، على اساس مش معها وكهو. شفت هذا مكياج عينين. الالوان بالحق يهبلوا بريس في الالوان الكل. وهذا هكا جلوس زيد نسيت ما وريتلكمش. شفتوا كيف راكم الجلوس هذوما هيك الفوشات. هذا مكياج العينين. هذا كيف مكياج عينين. ريتو الالوان مزيانين. اذا تحسهم على فيهم اللمعه، عرفت مش كيف هذا مات مثال. اذا مات ومخلط الزوز فيه. اذا هكا تحسوا هكا تشوفوا كيفاش لامي يعني. هذوما زادا كيف تاع عينين. ريتو محليها الالوان بالحق. الالوان الكل اللي جبتهم لي الكل حلوين، بريسك الالوان الكل خديت لي راكم تشوفوا. هذه هي فيس. شفتوا مكياج جوج. حسيت ان هذا متاع عينين، نعرفش انتم قولوا لي، راني نعرف حتى شيء. قلت هذا بالكيكه البلوش. واذا ينجم يجي ماني قلت لكم ما نعرفش نسميه. هذا كحل وجلوس وفوشيت.
وهذا الحق هذا ماسك يعجبوني انا الماسكوات هذا الحق باش نعاود نمشي نشري باهين سيرتو اللي تحضر العرس كيف انا هاي عرسي مازالو 10 ايام نهار 20 ان شاء الله. تو باش نمشيو للكادوات نتاع فتال تو نبداو كادوات فتال هذيا هكايا لوريال منعرفش اسمها منعرف نعملها وكل شيء اما اسمها منعرفش نسميه كيف قولولي شنو هو الاسم باش نعرف. هذه هكا البوتي هدية معرفش شنية انا قلت بالك كي باش تخلط موارد بحاجة قلت ممكن تعملها هوني ما نعرفش راهو كيف اللي يعرف يقول. هذا الروج وريته لكم الساعة كيف كادو هذا راهو هذا الكتروس مزيان على الاخر تشوفوا من ارمانيا شفتوا ما شابوه مزيان على الاخر حلو برشا عجبني الحق. وهذوما هكايا لي تاستر مونغيرلا الحق هما عطاوني 10 مي انا عطيت لاختي ريتو حاجة اخرى اللي هو الكروس هذايا زادا حلو برشا عجبني كوليرو عدوري شويه ما يبانش في التليفون اما يعني في الواقع احلى مزيان برشا. هذا اللي وريته لكم الساعه تاع انتياج سيرو وعطاوني هذا تاع فتاة هكاك فيها كل شيء باش تاخو فكرة يعني لي بارفان كل شيء يعني ان شاء الله. هنا ناوية نرجع ناخو انتي سير ناخو الماسك اللي وريته لكم الساعة والبرفانات ان شاء الله باش ناخد شويه زوز هكا دبابس برفان تو ان شاء الله كي ناخد نوريكم ان شاء الله. حبيت نخبر عليكم شيء ان شاء الله يكون عجبوكم. هما هذوما كادو كيف ما قلت لكم وتو باش نمشي مش تو المره الجايه ان شاء الله خاطر الحق ما نفضاش ياسر فهمت. تعرفوا عرسي مازالو 10 ايام الواحد يجري ما يلحق كيف ما يقولوا فهمتوا. ما عليا كي نقول لكم بالسلامه وان شاء الله نرجع لكم في فيديو اخر على قريب باش نوريكم مشترياتي من تونس باش نحضر الحمام ان شاء الله يا ربي. بالسلامه.